السلام عليكم، مساء الخير في اللون، صباح الخير إكل نون. ان شاء الله عقليكم إكل bien، ان شاء الله هنا فيديو ينواكم في كل بخير وعلى خير، en bonne santé bien sûr. كون دينير صحيت وياك نيكل qui se sont abonnés à ma chaîne، merci beaucoup، je vous remercie. السيد على الواحد يدون un gâteau chocolat، يون gâteau très très simple، très très bon، surtout les enfants تحبينت. Le fameux brownies. C'est une recette américaine, c'est un gâteau américain. Si je me trompe pas bien sûr, normalement c'est comme ça. Donc اليوم ندير معكم un gâteau بال chocolat، الدراري كاع يحبوه، facile très très facile، ما كانش بزاف المكونات. donc عندنا 200 غرام تاع الشوكولا، 200 غرام الشوكولا، 100 g de farine، 100 g farine، 150 g de sucre، 150 g سكر، 150 g زبدة، 150 g de beurre ندهن، 3 ملالين 3 œufs. تورا كماسي غتبطو الشوكولا يديا، غتبطو غير كل en petits morceaux، غتبطو غا en petits morceaux باش كتسفسير au bain-marie. غتسفسير في ندوبها في حمام مريم dans un bain-marie. bon غتبطو غير كلا كاينين تا مزيانت. حتى هي مكيسفسي مكي يبتيغ الشوكولا هي بتيغ تا مزيانت vraiment، وتسفسير ثورا كل bain-marie. حتى هي قطعتها هكذا صغيرة ودوكا نحطها en bain-marie. Entre temps هذا علق 3 œufs entiers، 3 ملالين، 3 بيضات، رشه ملح، une pincée de sel et 150 g de sucre، 150 غرام سكر، 150 غرام سكر، سكر normal. تورا نعلق مقلند blanc، اميقل ال mélange هي blanc. هذا هي مكيديق ال mélange ني السكر et les œufs، السكر الواحد ملالين. تورا تجا de côté، تجا de côté تقلى على الشوكولا هنا. je mélange همي تفسيل الشوكولا هي، نحرك حتى يذوب الشوكولا. تورا سرنوخ 150 غرام de beurre، 150 غرام زبدة. بعد ما داب الشوكولا je mélange le beurre، نخلط مع الزبدة هكذا. En fait, le four, il faut préchauffer votre four à 180 degrés avant de commencer déjà. قبل ما نبداو الوصفة نشعلوا ال four على 180 درجة. شعل ماشي ال four نون قبل تكماسي من الكاطو هي 180 درجة. هكا هي juste تكبا تفك من la préparation هي ال four نون اللي حما باش كتعلمت direct. هذا هي الشوكولا الوحيد دهان الزبدة مع الشوكولا. دوكا نخلطو مع هاد la préparation تاع نخلطو الواحد وياه. Je mélange هكذا، هاد حرشه très très bien. هذايا حرشه très très bien. تورا سرنوغ 100 غرام de farine، 100 غرام من الفارينه. 100 غرام de farine. وتحركي غتشكشمو très très bien الفارينه هي داخل ال mélange. نحرك très très bien حتى تدخل الفارينه مع الخليط. دوكا حكمت moule هكذا ودرت ليه زبدة. دمغطي moule normal un plateau على الغاز، دهنه دهان تورا تعلق la préparation داخل. هاوليك دوكا نقدروا نديروا المكسرات. le vrai brownies se fait avec des noix، des noisettes، des amandes. تما ما استعلم اين تبغي، من الجوز، اللوز، les noix de cajou، tout ça. نكاري الراويو يلزم با ولادي ما يحبوهش بالمكسرات. donc نديرو هكذا tout simple، sans les noisettes، sans les noix، sans les fruits secs. هاوليك دوكا ندخلو لل four على 180 درجة لمدة من 20 حتى 25 دقيقة. طولت على ال four 20 أم 25 دقيقة. C'est bon. Non, c'est un peu caché. Oui, c'est normal. Ça sent trop. Et voilà mon gâteau brownies. هذايا صار مشي ينطي. Il est prêt, donc يطف 20 minutes de cuisson. درتو في ال four 20 دقيقة وها هو واجد. دوكا نكوبيه des carrés، des petits carrés. هاولي كيفاش يتقطع facilement. هدايا تغسيل سهل ولاش زيت بزاف الفارينه، donc دي تفاقده خفيفان. هاك يكون دليق تزمر ما استعلم غز داخل اللوز، الجوز، عين تسعين الواحد les morceaux chocolat نكيني على اللغز nature ساعي الغاله les fruits secs، ساعي الغاله ال chocolat، les morceaux chocolat. هذايا لا يبارك زرا شحال يديكس، زرا ماشي يديكس les morceaux. هذايا تدمر d'une spatule باش كتكسر غادي ولا تزرع ما كيديتكس facilement. زرا ما كيديكس très facilement، زرا ما ينطي يتنحى بكل سهولة وما يلصقش في ال moule parce que درت الزبدة. هاوليك mon gâteau brownies. هاوليك الجاتو تاعي واجد في صحن التقديم. نقولكم ديروه جاتو ساهل بمكونات بسيطة، ان شاء الله يعجب لكم. نقولكم الى الوصفة القادمة ان شاء الله. تحضر مما نوان ان شاء الله يكون يعجب الجاتو. à la prochaine ان شاء الله. Prenez soin de vous. سلام.